Yo، السلام عليكم، معكم بايكر 8. ما لقيتش ما احسن من هاد الدخلة هادي باش ن présenter لكم موتور جديد، الهيمالايان 450 2024 ديال رويال انفيلد. اكثر من عام وانا متحمس امتى يدخل هذا الموتور المغرب، داكشي باش ما صبرتش وبغيت ندير بيه شي حوايج اللي عمرني كنت كنتخيل نديرهم بشي موتور. السيمانة الاولى كملت ال rodage، السيمانة الثانية خرجت بيه اول خرجه off-road وجبت اول طيحه، السيمانة الثالثة سافرت بيه وقصرت بيه مزيان في الصحراء ديال اكافاي وعاوتاني جبت طيحه اخرى. ثاني طيحه ليها، هذه الثانيه، الاولى في هذيك الجهه، الثانية في هذه الجهه. دابا ولات من équilibrée، دابا طيحه من جوج جوايه، نردوها كنكملوا بحال ما طرا والو. وما عمرني كنت كنتخيل غادي نطيح موتور وبلا ما نقلب حتى les dégâts اللي فيه، النوضو نكمل بحال ما طرا حتى شي حاجه، حيت deep down عارف هذا الموتور هذا مديور لهذا الشيء، وبحال الطيحات هما باش كتعلم وكتزيد لقدام. mais باش وصلنا لهنايا غيخصني نرجعكم واحد ال few weeks اللور، نهار غنخرج الموتور ب 0 كيلومتر. وبلا شك ان هاد اللحظة من اجمل اللحظات اللي كيعيش اي motard في حياته، فاش اخيرا كيوصل داك الموتور اللي كنتي كتسناه شحال وكتخرجوا بيديك من la maison. mais قبل ما ندخلوا في les détails ديال la 450، غنوريكم شوية من بزاف ديال داكشي اللي ضربت بختها الصغيرة la 411، اللي كان لها الفضل انني ندخل لهاد العالم ديال ال off-road. ملي شريت هاد la هيمالايان 411 كنت بغيت غير نتعلم فيها ال off-road وندوز لشي حاجة ما كبر في cylindrée، وما كنتش كنتخيل غنضرب بهادشي كامل، حيت sur papier موتور ديال 24 خيل كيبان ناقص في الجهد ودغيا يتمل، لكن في ال terrain حاجة اخرى. ال torque اللي فيها وديك السهولة في السوقان كتخليك تستمتع خصوصا في les pistes، وما كتبقى تفكر في حتى شي حاجة من غير les paysages اللي قدامك. في عام ونص ضربت بها 19000 كيلومتر، النص ديالها off-road والنص الاخر كله فيراجات. نخليكم مع هذا ال résumé ديال parcours ديال بايكر 8 مع ال 411. Yo، السلام عليكم. donc la vidéo ديال اليوم غادي تكون شوية spéciale، حيت الموتور اللي غادي نشوفو اليوم هو موتور ديالي. عام ونص وانا كنتسناه غير امتى يوصل، امتى يدخل المغرب. كنا شفنا ال leaks ديال التصاور ديالو فاش كانوا باقيين يلاه كيديروا ليه les tests في الهند، و vraiment كنت متحمس امتى غادي يجي هذا الموتور هذا. la هيمالايان 450 ضربت بها دابا تقريبا 2600 كيلومتر. غادي نعطيكم les détails ديال هذا الموتور هذا، واش يصلح لكم ولا ما يصلحش لكم. واول حاجة بغيت نشير ليها هي ان هاد la هيمالايان 450 ديال رويال انفيلد هي واحد الموتور اللي جديد، بداوه from scratch كيف ما كيقولوا، يعني ماشي شدوا la 411 اللي كانت عندي قبل وبقاو كيموديفيوها باش يزيدوا عليها شي حاجة ويخرجوا موتور جديد. vraiment موتور اخر اللي ما فيه حتى شي بياسه كاينه في الموتور القديم اللي كاينه في هذا الموتور الجديد. اول حاجة غادي نهضروا عليها في هاد la 450 هيمالايان هي le look ديالها اللي تبدل. وصراحة في الاول فاش يلا كنت كنشوف تصاور ما كنتش big fan ديال هذا ال look الجديد، كنت كنقول كون غير خلاو ال design القديم ديال la 411، ولكن une fois شفت هذا الموتور هذا قدامي بحال كتولف عليه العين، ولا عاجبني ديال بصح le design ديالو، surtout الا شفتيه قدامك ما يمكنش دوز بلا ما t'attirer l'attention. فيه واحد le design ديالو spécial، خلاو la touche ديالهم رويال انفيلد، ديك la touche classique ديالهم، وزادوا عليها واحد les lignes modernes، ولا الموتور كيبان عريض كما كتشوفوا هنا. le réservoir الا قارنتوه مع الموديل اللي قبل، غندير لكم واحد comparaison خفيفه. هاد les crash bars في الجناب اللي غادي نهضروا عليهم من بعد، حتى هما خرجوهم من الجناب، كانوا رقاق بزاف. الموتور اللي طولوه ال wheelbase ديالو، ديك la distance ما بين الرويضه القداميه والرويضه اللورانيه طولوها بزاف، ولا الموتور طويل ديال بصح، وهذا الشيء زاد في la stabilité ديال الموتور، surtout في les grandes vitesses فاش كتفوت 120 كيلومتر heure وفي les virages كتحس بالموتور vraiment stable. وما نساوش حتى les coloris جداد اللي خرجوا في هذا الموتور هذا، اللي عطاو واحد الشكل جديد، surtout هاد la coloris هادي اللي خديت انايا، la only black، بهاد les jantes بالذهبي وهاد les lignes هنايا بال gold. صراحة عجبني بزاف. حتى les coloris الاخرين تا هما زوينين، كل coloris le charme ديالها. وما نساوش اكبر improvement دار في هذا الموتور هذا مقارنة مع ال 411 هي الموتور. دار واحد le nouveau moteur اللي مصايبينو خصيصا لهذا الموتور هذا، le Sherpa، 452 centimètres cubes، اللي la puissance ديالو جات تقريبا من double comparé la 411 اللي كانت عندي. كانت فيها 24 chevaux، 24 خيل، هذه فيها 40 خيل. la différence كبيرة ديال la puissance. وما نساوش حتى le torque، ال couple في هذا الموتور هذا 40 نيوتن متر ديال le couple. كما كنعرفوا Royal Enfield les motos ديالها معروفين ب le couple الكبير. واللي غادي نقول لكم انا هي ان هذا le couple هذا صراحة ما كتحسش به في ال départ، ما كتحسش به قل من 2500 tours، حتى كتفوت 3000 tours عاد كتحس بالموتور كيجر ديال بصح. هاد le Sherpa 452 كيجيب double arbre à cames en tête، ربعه ديال les soupapes. والحاجة اللي جات spéciale هي ان Royal Enfield اول مرة غادي يديروا refroidissement liquide، يعني التبريد بالماء. les motos القدام كما كنعرفوا كيكون تبريد بالزيت او par air. واخا صراحة حتى ال 411 عمرني تسوقت للسخونيه، mais دابا على قبل la puissance اللي تزادت وعلى قبل les vitesses اللي تقدر تمشي بكثر من 120 كيلومتر، كان من الافضل انهم داروا ليه refroidissement liquide. حاجة اخرى اللي تبدلات، زادوا sixième vitesse، ولا موتور sixième من بعد ما كان غير cinquième في la 411. وداروا فيه ride by wire، يعني ما بقاش accélérateur par câble ولا accélérateur précis électronique. داكشي علاش زادونا حتى les cartographies moteur، ولا عندنا جوج ديال les modes de conduite. كما كنشوفوا دابا حنا غادي mode performance، غادي نشد هاد الكلاتش، نشد l'embrayage، نورك على هاد ال bouton هذا ديال les modes، نورك. ها هي دابا عندنا performance، هذا éco، mode éco. دابا غنتمو غاديين ب mode éco. كما كتشوفوا تبدلات هاد l'icône هادي ديال les modes، ومن هاد ال bouton هذا كنقدروا حتى نديزاكتيفيو l'ABS. المهم في هاد la vidéo هادي راه غادي نهضروا شوية technique، donc من الافضل الا كنتو باغيين تشريو هاد الموتور هذا راكم غادي تعرفوا les détails ديال les détails ديال la Himalayan 450. الحاجة الاخرى اللي تبدلات هي ان la philosophie اللي عارفين على ال Royal Enfield كدير les moteurs la course كبر من l'alésage ديال ال cylindre، mais في هذا الموتور هذا داروه تقريبا square، مربع، او لا l'alésage كبر واحد شوية من la course، donc ما بقاش عندنا هذيك la philosophie ديال long stroke engine. داكشي علاش تبدل شوية le caractère ديال الموتور، ما بقاش عندنا داك le couple في ال départ، ما بقاش عندنا داك ال low end، ولا عندنا le couple كنحسو به حتى كنفوتو 3000 tours par minute. وكيف ما كيبان من le look ديال الموتور، le réservoir ديال Himalayan فهو ولا كبير، زاد تقريبا 2 لتر. la 411 كان فيها 15 لتر في ال réservoir، لهاد la 450 ولا فيها 17 اترو في ال réservoir ديال l'essence، شي حاجة اللي زوينة وغادا تزيد لينا في l'autonomie ديال الموتور، علما ان la consommation moyenne راه ناقصه بزاف. la consommation moyenne ديال ال trip تاع اليوم، شفتو انا يلاه ضربت 18 كيلومتر، شوفوا شحال، 2.6، 2.6%. هادشي حيت غاديين دابا calme، غاديين كنصوروا بشوية علينا، mais فاش كتجري صراحة ملي كتفوت 120 كيلومتر heure وكتكون غادي في l'autoroute ولا غادي كتجري، ف la consommation moyenne كطلع واحد شويه. كما شفتوا هنايا كنت درت واحد trip ها هو فيه 214 كيلومتر، la consommation moyenne 3.6، mais كتبقى consommation moyenne اللي مخيرة وغادا تعطينا واحد l'autonomie اللي كتفوت 400 كيلومتر. Royal Enfield نقصوا لينا من le poids ديال هذا الموتور هذا 3 كيلو مقارنة مع الموتور اللي قبل la 411، ولا فيه 196 كيلوغرام، الاخر كانت فيه 199 كيلوغرام. الحاجة اللي زوينة انهم زادوا في la garde au sol تحت، يعني بشحال بعيد لتحت الموتور على الارض، يعني تقدر تطلع في les trottoirs بلا ما تخاف. ولات فيه 230 ملم في la garde au sol، شي حاجة اللي زوينة بزاف، اكثر من بزاف ديال les trails اللي معروفين بحال la GS، بحال كتلقى فيهم la garde au sol ما فيتاش 210، 220. هذا موتور اللي عالي لتحت، حتى الا نقصتي من شي بلاصة مثلا و les amortisseurs تكومبريماو ما غاديش يوصل لتحت الارض. واخا تزادت la garde au sol، la hauteur de selle ما تزادش بزاف. كما كنعرفوا la 411 كانت هي تقريبا اصغر trail ممكن تركب فيه، كيف ما كان الطول ديالك غادي تتحكم في هذاك le trail مزيان. وداك الشيء علاش اصلا انا اختاريته من الاول، حيت كان عاجبني انه حاضر ديال بصح، كنقدر نتحكم فيه كيف ما بغيت. la hauteur de selle وصلت لينا دابا ل 82.5 سنتيمتر، 411 كانت فيها 80. وعندها جوج ديال les positions، تقدر ما بين 82 ونص وتقدر توصلها حتى 84. بالنسبة للناس طوال وكيبغيو الموتور يكون عالي شويه، كتبدل غير واحد اللعيبة تحت la selle. غادي نوريها لكم في la vidéo. كتبدلهم طق طق، انتيا ولات عندك la selle اللي عالية وتقدر تحط رجليك بلا ما يكونوا مثنيين بزاف. هادشي بالنسبة للناس اللي طوال. بالنسبة للناس اللي قصاري بحالي انا في متر و70، راه كنبغيو موتور يكون حاضر surtout en off-road. donc 82.5 راه شي حاجة اللي زوينة في la hauteur de selle. la vitesse max ديال الموتور تزادت بزاف وكانت un point faible في la 411. موتور ما كانش كيفوت 120 130، واخا موتور ما مديورش la vitesse بطبيعة الحال، لا هادي لا الاخرى. ولكن بالنسبة ل l'autoroute كنبغيو صراحة نبقاو شادين هذيك 120 130. غادي كنكونوا زربانين مثلا غادي في l'autoroute، غتبغي تبقى شاد هذيك 120 130 بلا حتى شي مشكل. la 411 كانت تقريبا هذيك هي la vitesse max ديالو، donc ما يمكنش لك انك تبقى غادي شادها ساعة ولا ساعتين vitesse de croisière. هادي لا، هاد la 450 فيها vitesse max تقريبا كتفوت 160 كم في الساعه، وجربتها في l'autoroute صراحة 120 130 كتمشي à l'aise. والحاجة اللي سطاتني في هذا الموتور هذا هي la suspension ديالو، la fourche inversée القدام ديال الشوا. واخا كانت عجباني la suspension حتى في la 411، ولكن مقارنة مع هاد la 450 فرق كبير جدا. هاد la fourche كتعطيك واحد l'expérience في السوغان، واحد le confort، واحد la tenue de route، حتى في les vitesses غادي ب 120 ولا غادي داير في شي virage ما كتحسش بالموتور كيلعب بيك ولا، وحتى فاش كدوز في les bosses، في ال piste، في les dos d'âne، صراحة موتور كتحس به زربيه، ما كيتحركش من بلاصتو. suspension اللي عجبتني بزاف، diamètre ديال 43 ملم في la fourche avant، وكانت غير fourche télescopique كانت في ال 411، دابا داروا une fourche inversée. les débattements ديالها كيوصل ل 200 ملم. عرفتي شنو هي 200 ملم في ال débattement ديال الموتور؟ راه شي حاجة اللي vraiment spéciale. كما كتشوفوا، سمحوا لينا على التروطوار هذا اللي طلعناه، ولكن جات اصلا مع هضرنا على la suspension. واللور عندنا un mono amortisseur اللي réglable en précharge، اللي حتى هو صراحة ال qualité ديالو زوينة بزاف، عنده un débattement ديال 180 ملم. بالنسبة les pneus في هذا الموتور هذا، كما كتعرفوا ديما كنت fan ديال les pneus ديال Royal Enfield، les pneus SEAT. بقات نفس la marque ديال les pneus، ولكن les pneus تبدلوا، ولا هاد les pneus هادو سميتهم SEAT Grip. عجبوني بزاف surtout في الطريق. مازال en off-road غيخصوني des pneus اللي يكونوا شوية ديال ال piste، mais حتى هادو صراحة بالنسبة لشويه ديال ال off-road راه قادين غرض. بالنسبة للعبار ديال les pneus القدام عندنا 90 90 21، كما كتعرفوا un trail ديال بصح، jantes 21 القدام، اكبر rayon ديال les jantes بالنسبة للماطر. les pneus اللور عندنا 140 80 17، داروا فيه pneu اللي عريض comparé ل 411 اللي كانت عندنا قبل، كانت كتخرج غير ب 120 اللور، هذه كتخرج ب 140 في ال pneu اللور. شي حاجة اللي زوينة وكتعطي للموتور واحد الشكل، كيبان موتور مهيب من اللور، كيبان موتور عريض وكيبان موتور كبير. بطبيعة الحال عندنا des jantes rayon، يعني des jantes اللي سلوكه، غير هما بقاو chambre à air حيت ال tubeless كاينين en option. غتكون حتى la possibilité انك تاخذ des jantes tubeless à part، وغالبا انا فاش غادي يجيبوا les jantes tubeless راه غادي ناخذهم. هاد ال plan ديال tubeless ولا chambre à air كل والراي ديالو، حيت الناس اللي كيضربوا les pistes ديال بصح راه كيبغيو ديما يكون عندهم كيبغيو chambre à air، حيت الا تعوجات لك la jante ما عندك كيفاش ديري الا كان عندك tubeless. par contre الا عندك chambre à air راه غير تنفخ chambre à air وتمشي به. donc tubeless، chambre à air، كل l'avantage ديالو، ولكن بالنسبة لشي واحد ما عندوش مع صداع الراس بحالي انا، راه tubeless هو احسن option. غير باقي ما جابوش Royal Enfield، فاش غادي يجيبوه راه غادي ناخذ jantes tubeless. دابا غادي نهضروا على ال freinage في هذا الموتور هذا، وكان un point faible في la 411. كنت قلت انه اخيب حاجة في ذاك الموتور هو ال freinage ديالو. دابا la 450 تبدل فيها ال freinage، ولا صراحة freinage اللي زوين، وليت واحد la Himalayan 411 ولا freinage ديالها زوين بزاف. انا ندير لكم واحد démonstration. شحال هذيك كنت كنقول لكم ما يمكنش انك تشد l'ABS بصبع واحد، دابا راه يمكن لك انك تشد l'ABS، زعما enclencher l'ABS بصبع واحد في ال frein القدام. المهم جينا دابا في اليسار، طق، كما كتشوفوها صبع واحد، شوفوا ال frein كيفاش كيشد. خدموا على ال freinage ديالو، واخا بقى simple disque القدام ديال 320 ملم، ما داروش فيه جوج ديال les disques. اللور عندنا un simple disque ديال 270 ملم، freinage اللي efficace كما كتشوفوها انتم، صبع واحد. وشحال من مرة كنورك على ال frein بالجهد. كي ها انتم شفتوا طق، هذا دابا راه غير frein avant بوحدو. Les étriers de frein ديال Brembo ByBre اللي كنعرفوا بحال 411، وفي un ABS déconnectable. بطبيعة الحال كت déconnecter غير بهذا ال bouton هذا، خصك تكون واقف، كتورك على ال bouton ديال le mode، كيمكن لك تبدل ما بين le mode و désactiver حتى l'ABS الا بغيتي. وهذه شي حاجة اللي مهمة تكون في les trails. Un trail اللي ما فيهش l'ABS كت déconnecta، بالنسبة ليا انا راه ماشي trail اللي مديور لل off-road. ما يمكنش انك تقصر به و déraper به ودير به داكشي اللي بغيتي وهو l'ABS ديالو ما كي désactiver اش. دابا غادي نهضر لكم على واحد الحاجة اللي unique في هذا الموتور هذا، ما كاينه حتى في شي موتور اخر، هي هاد l'écran TFT ديال 4 pouces اللي دايرينو داير بهذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا راه عندنا فيه l'option ديال la navigation GPS، حيت م connecté مع واحد l'application ديال Royal Enfield. كندير ال destination اللي بغيت نمشي لها وكيطلع لي هنايا ال GPS، الحاجة اللي زوينة بزاف صراحه، ومن بين الحوايج اللي كانت مخلياني متحمس لهذا الموتور هذا. Un écran اللي lisible صراحه، لا بالليل لا بالنهار. فيه جوج ديال les modes، كاين هاد le mode هذا، وإلا بقيت مورك على هاد ال bouton ديال le mode، شوفوا l'animation كي غادا تجي، كيطلع لينا هاد le mode هذا اللي حتى هو فيه تحت les indications GPS كما كتشوفوا، mais كيولي يعطينا ال RPM، كيعطينا شحال من حاجه. وهاد l'écran هذا من بين احسن les écrans اللي شفت صراحة في شي موتور، ماشي غير la qualité ديال l'écran، mais كنهضر حتى على ال user interface و les informations اللي كيعطيك l'écran. غادي نرجعوا le mode الاخر باش نوريكم les informations، حيت راه ما يمكنش نوريكم شحال les informations كيعطينا. عندنا هنا la navigation GPS كما كتشوفوا، على اليمين كيعطينا حتى ال musique، الا كنا داخلين musique كيطلع لينا هنايا. دابا نوريكم démonstration ديالها، كتبدل الموسيقى كما بغيتي من هاد ال joystick اللي كتشوفوا هنايا على اليسار. وعندنا bouton اللور ديال ال retour، هذا كدير به كلشي. عندنا compas، البوصله، une boussole كما كتشوفوا، موتور اللي فيه boussole بحال Himalayan القديمة كان فيها boussole، هذه حتى هي خلاو فيها boussole اللي digitale كما كتشوفوا هنايا. عندنا هنايا les informations على الجهد، عندنا جوج ديال les trips، trip 1، trip 2. كل trip كيعطيك la consommation moyenne ديالها، la vitesse moyenne ديالها، الوقت اللي درتي فيها، شحال وانت سايق الموتور. انتم مثلا اليوم 46 minutes هذه باش خرجت من الدار، 46 دقيقة باش انا سايق الموتور. consommation moyenne ديال اليوم 2.7، vitesse moyenne 39 كيلومتر في الساعه، ضرب 30 كيلومتر. هنا كيعطينا ال fuel range، l'autonomie ديال l'essence اللي بقى عندنا في ال réservoir. لتحت كنهبط، ها انتم كلشي كنتحكم فيه غير من ال guidon بلا ما نحيد يدي من ال guidon. ها انتم consommation instantanée باش غاديين دابا. شوفوا لي واحد ال vue هنايا، راه ما يمكنش. ال voltage ديال la batterie، كيعطيك هنا ال vidange شحال باقي ليه، شحال من نهار ولا شحال من كيلومتر اللي باقي لك على ال vidange. هنا كيعطيك ال température ديال الموتور ما بين 120 و 60. في الاول les animations ديال l'écran راه بزاف صراحه، لاعبين على les détails ديال بصح. في الاول فاش كيكون الموتور بارد، هاد l'animation ديال engine temperature كتكون بالزرق، يعني راه الموتور باقي بارد. Vraiment خدموا على هاد ال user interface ديال بصح، خدموا على هاد l'écran و les informations ديالو. Royal Enfield وليت big fan ديالهم صراحة من بعد هاد الموتور هذا، وحتى من بعد la 411، mais هذا داروا فيه شي حوايج اللي بزاف. كيف ما شفتوا حتى le mode اخر ديال l'écran فهو كيطلع لينا، انا ندخلوا ليه، حتى هو كيطلع لك les informations لتحت. شي راهي fuel range، consommation instantanée، هي voltage batterie، service due، trip 1، trip 2، كلشي، ال kilométrage total هنايا. هنا كيعطيك الساعه، كيعطيك température ديال اللي كاينه دابا. هنا ال réseau ديال التليفوني، هنا la jauge ديال l'essence، الفوق كاين ال RPM. هذا الموتور هذا كيجيب واحد les équipements série، وكيجيب واحد les équipements اللي غادي تشريهم انت à part، وكاينين بزاف ديال les équipements اللي ممكن تشري ليه. دابا غادي نهضروا على les équipements série اللي كيجيو مع هذا الموتور هذا. اول حاجة هي la béquille centrale، شي حاجة اللي كتعجبني بزاف انا في les motos. الموتور الا ما فيش ال béquille centrale راه غادي يعذبك، باغي دير graissage. sa chaîne، باغي تبدل رويضه، باغي تنفخ الرويض، ولا باغي غير تركب les sacoches ديالك. فاش كيكون عندك la béquille centrale كتاخذ راحتك. ثاني حاجه، واحد le cache radiateur، واخا en plastique ولكن غادي protéger لك الرادياتور، ودايرين des cache radiateurs اللي ممكن تشريهم نتايا en aluminium. حاجة اخرى en équipement série هي هاد les crash bars اللي في la 411 ما كانوش crash bars، حيت كانوا لداخل، جاو لداخل، عمرهم كيتقاسوا، عمر الموتور يطيح عليهم. mais في هاد la 450 فهما ولاو des crash bars، وانا déjà طيحت هاد الموتور هذا. كيف ما كتشوفوا هنايا، ال levier راه وعوج، وتقاسوا هاد les crash bars وداروا خدمتهم، ما خلاوش ال réservoir انه يقيس الارض. donc هادو ما بقاوش غير ديكور ولا support ديال les sacoches ولا support ديال الجيريكان تاع l'essence، ولاو حتى des crash bars. وممكن انك تاخذ des crash bars اخرين اللي ديرهم من تحت باش ت protéger ال sélecteur ديالك ولا ال frein ولا ال engine. من بين les équipements série الثاني هي les feux LED، ولا الموتور كيجيب des feux LED كامل en LED. الضو ديال القدام اللي ولا الشكل ديالو ناضي، les feux arrière ديال la plaque، les clignotants، كلشي en LED. واحد اللعيبة اللي عجباتني صراحة في les clignotants هي انك مثلا بغيتي تخلي الموتور بالليل، بغيتي تمشي للحانوت تشري شي حاجة وما بغيتيش شي حد يجي يدخل لك في الموتور حيت ما كيبقاش يبان، وما بغيتيش تخلي فيه ال contact، كدير هاد les clignotants، وفاش كتسد ال contact ديالك وكتحيدو كيبقاو les clignotants شاعلين، ممكن يبقاو نص ساعة وهما شاعلين، ومن بعد كيطفاو راسهم واخا تحيد ال contact نتايا. هاد اللعيبة هادي ما شفتها في حتى شي موتور، وكنظن بزاف ديال الناس عندهم هاد la Himalayan وما عارفينهاش، حيت انا اول حاجة كنديرها هي كنقرا هذاك الكتاب ديال الموتور، كنقرا عليه اي حاجه، كنقرا الكتاب كامل، donc كاع les informations على الموتور كنعرفهم. دابا ملي كنديروا ال phare، كما شفتوا les commandes راه فيه spécial بحال les الموتور جداد ديال Royal Enfield coupe-courant ولا حتى ديال ال phare. ما بين les équipements série كاين le porte-paquets اللور اللي كيصلح support ديال top case. كما كتشوفوا، انا déjà مركب top case وركبتها فوق le porte-paquets، يعني ما تحتاجش انك تمشي عند شي واحد يصايب لك شي حاجه، كتشري top case ديالك كتركبها نيشان. كاين عندنا حتى un sabot moteur لتحت اللي غادي protéger لك ال engine و la ligne d'échappement، واخا فيه النص ديال الالومنيوم والنص en plastique، mais كاينين des sabots moteurs اللي كيتباعوا en option الا بغيتيهم وغادي protéger يو لك الماكينة ديالك لتحت مزيان. في les équipements série ثاني ما نساوش la connectivité Bluetooth. كت connecter التليفون ديالك par l'application Royal Enfield مع الموتور، وكتقدر دير شحال من حاجه. كما شفتوا، la navigation GPS هي عندنا هنايا، كتقدر تشوف les appels، les messages، وممكن دير حتى ال update لهاد l'écran هذا ولا الموتور، كديرو غير من التليفون ديالك. انا déjà طلعت لي ال update ودرت هذاك النهار. حاجة اخرى ثاني في les équipements série، عندنا هنايا واحد la prise type C اللي بالنسبة للناس ديال الايفون غتجيهم مزيانه، ولا حتى الناس ديال les téléphones جداد. جربتها صراحه، كت charger مزيان، التليفون كيكون خاوي مع كنديرها دغيا كيت charger. واحد الحاجة اللي معروفة على Royal Enfield هي انهم كيبغيوك دير كلشي لراسك، داكشي علاش عاطينك واحد toolbox، واحد ال boîte à outils اللي فيها كلشي اللي غتقدر تحتاج بالنسبة لهذا الموتور هذا. عاطيك les clés Allen، واحد la clé دايرينها تحت la selle باش تحل الرويضه القدام، تحل الرويضه اللور، دير كلشي غير بهذيك ال toolbox اللي عاطينا لك complète. عندنا عاوتاني حتى la selle اللي فيها جوج ديال les positions، نقدروا نسميوها حتى هي un équipement de série. ودايرين فيه واحد الحاجة اللي ولينا كنلقاوها في les motos جداد، دايرين حتى في هاد la moto هادي، هي slipper clutch او l'embrayage anti-dribble. L'embrayage anti-dribble راه شرحته شحال من مرة وماشي مشكل نعاود نشرحه بالنسبة للناس جداد. كيخليك واخا ت rétrograder و les tours عندك طالعين الفوق، الرويضه اللور ما كتزلقش. كاين عاوتاني option اخرى اللي كاينه في هذا الموتور هي ال clutch assist. Clutch assist هي واحد التكنولوجي اللي كتخلي l'embrayage كيكون خفيف بزاف. صبع واحد كنقدر نشد l'embrayage، ها انتم، surtout en off-road كتبقى تشد l'embrayage بزاف. راه déjà جربتها في شحال من موتور، ملي كيكون l'embrayage قاصح راه كتريني ديال بصح ويديك كتعيا. ملي كيكون l'embrayage بحال هكا خفيف ما كتلقاش شي مشكل وانت غادي سايق en off-road وكتبقى تشد l'embrayage بزاف. Les coloris في هذا الموتور هذا، كاين ربعه ديال les coloris. كاين هذا ال Hanle Black، كاينه واحد ال Casa Brown هي la coloris de base، هي الرخيصه، كاينه واحد جوج ديال les gris nardo، je pense مسمينهم Slate Blue و Slate شي حاجه، وكاينه واحد la coloris اخرى بيضة فيها واحد les motifs، هذيك هي الغاليه، mais هذيك كتجي غير en tubeless. دابا وصلنا لثلاثة الحوايج اللي عجبوني في هذا الموتور هذا وثلاثة الحوايج اللي ما عجبونيش. اول حاجة عجبتني هي ال price ديال الموتور، الثمن تاع الموتور، الثمن اللي compétitif ديال بصح، surtout مقارنة مع المنافسين ديالو. ال Himalayan هي احسن وحده في ال rapport qualité prix، كتبدا من 57 ولا 58 الف درهم بالنسبة لديك la colorée de base. هاد la only black كدير 60 الف درهم. المنافسين عندك نقدروا نقولوا جوج ديال ال competitors، هما الاولى la CFMoto 450 كدير تقريبا 76 الف درهم، زايدة على هذه بواحد 17 18 الف درهم، حتى هي 450، تقريبا نفس ال puissance، نفس كل شيء. وكاين عاوتاني ال competitor الاخرى، المنافسة المباشرة هي la KTM 390 Adventure اللي تقريبا دايرة 90 الف درهم، الفرق ديال 3 ديال المليون، تقريبا نفس la puissance، بجوجهم monocylindre، بجوجهم مصوبين في الهند. ثاني حاجة اللي عجبتني بزاف هي la suspension، vraiment la suspension de qualité، كدوز في les dos d'âne، في الحجر، في التراب، في الرمله، في اي حاجة زربيه، ما كتحس حتى شي حاجة في الطريق. معروفة ال suspension Showa، راه غنية عن التعريف. ثالث حاجة عجبتني هي هاد l'écran هذا اللي فيه كل شيء، اي حاجة ممكن تبغيها. كما شفتوا الوسط، ما هضرتش عليها قبيله، ال gear indicator كتعطيك شمن vitesse باش غادي نتايا. المهم هادو هما ثلاثة الحوايج اللي عجبوني في هذا الموتور هذا. بالنسبة لثلاثة الحوايج اللي ما عجبونيش ولا كنقول كون غير كانوا احسن من هكا في هذا الموتور هذا غادي يكون perfect. اول حاجة هي ال chambre à air، موتور باقي كيخرج ب chambre à air، منافسين ديالو كلهم كيخرجوا tubeless. واخا دير هنا en option باش تشريها نتايا à part الا بغيتيها، mais كتبان ليا من الافضل انها تكون équipement de série. الحاجة الثانية هي la selle ديال الموتور، ماشي داك le confort. la selle اللي كانت في la 411 جاتني plus confortable على هادي. الحاجة الثالثة هي le poids ديال الموتور، 196 كيلو، شوية ثقيلة surtout بالنسبة للناس اللي قصار، وخصوصا الا بغيتي تهز الموطو فوق la béquille، حيت la béquille ديالها ديال الجنب متكيه واحد شويه. الا بغيتي تهز la moto من فوق la béquille غادي يخصك شوية ديال la force، حيت الموتور ثقيل شويه، 196 كيلوغرام، واخا تقريبا كيبقى في نفس le poids ديال المنافسين، ما بعيدش عليهم بزاف، وم équipé ديال بصح. كما قلت لكم les crash bars، la béquille centrale، غير هاد الجوج هادو راه كيزيدوا le poids. يعني الا حيدتي هادو بحال ال competitors راه غادي يهبط le poids، غادي يهبط اقل من 190 كيلو. la Himalayan 411 كانت اقل من هذه ب 3 كيلو. انا ما جاتنيش ثقيله، ولكن بالنسبة لبنت او لا شي حد اللي قصر من متر و70 غادي تجي شوية ثقيله. كانوا هادو هما ثلاثة الحوايج اللي كان ممكن يكونوا احسن. la garantie في هاد la Himalayan 450 عند Royal Enfield Maroc فهي 3 سنين ديال la garantie. الثمن اللي عطيتكم فهو الثمن ديال هاد الوقيته فاش درت la vidéo انا، وهذه شي حاجة اللي زوينة صراحه، حيت الثمن ديالو هنايا في المغرب رخيص مقارنة حتى مع l'Europe. كما كنعرفوا هنا مع الديوانه وداك الشيء، راه غالبية ديال الماطر كتلقى الثمن ديالهم هنايا زيد بزاف par rapport l'Europe. مثلا Royal Enfield الثمن ديالها في المغرب تقريبا نفس الثمن ديال l'Europe ولا رخص من بعض البلدان. كان هذا هو le test ride ديالنا، ومازال ان شاء الله غادي تشوفوا بزاف ديال les vidéos بهذا الموتور هذا، حيت موتور اللي عاجبني وباغي غير امتى نخرج به. وفي نظركم شنو هما اللعيبات اللي غادي نزيد لهذا الموتور هذا؟ كيف ما كتشوفوا déjà زدت هنايا واحد le support، ما عرفتش واش كتشوفوه ولا لا، support téléphone، support GPS. راكم عارفين شنو غادي نزيد هنا. زدت la top case، زدت les supports ديال les valises. هادشي غير في هاد الوقيته اللي شريت الموتور بما درت ليه test ride، ما صبرتش. المهم هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، j'espère تكون عجبتكم، j'espère نكون هضرت على كلشي. الا مازال عندكم des questions بالنسبة لهاد الموتور هذا، ما عليكم غير تسولوني في انستغرام، غادي تلقاو لتحت في la description، غادي تلقاو le contact ديال Royal Enfield Maroc لتحت، numéro téléphone، انستغرام، فيسبوك. وما تنساوش تقولوا لي الراي ديالكم لتحت على هذا الموتور هذا كيفاش جاكم. ما تنساوش تخليو شي like باش تشجعوني على les vidéos. راه غبرت واحد شوية عليكم، ولكن بالنسبة للناس اللي انستغرام راه غيعرفوني علاش كنت غابر. بقى غير نقول لكم تهلاو في راسكم and peace out.